بسم الله والله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا الأمطار كيف هي مزينة، كي كانت شحال هكا باقا نعقل يا ريت ترجع. نتحرر من هاديك المثلة، ما شاء الله. هنا الدافيدة، اللهم بارك مع قدوم رمضان. يا ربي بلغنا رمضان بالصحة وطول العمر وبمغفرة الذنوب يا رب.